بنيتي، انتم تاع النهار. انا نوصل message لبوتفليقه، فهمتيني؟ احنا هنا في الجلفه رانا محقورين، الزوالي ما عندوش كاع الحق، فهمتيني بنيتي؟ الحق كاع ما كانش، الحقره، الرشوة، البيسطو، بن عمي بن عمك، الزوالي رادمين وتحت الارض. انا راك تخزر فيا بوليداتي، ما عندي لا خدمة. كاين اللي هنايا في الجلفه عاطيني زوج خدايم نساوين، زوج خدايم يخدموا، وانا كيما راكي تخرجي فيا نظل نسيركيلي في الزقاق، لا ما طلبتش ما ناكلش ولا ما نعيش. كون ما يعطينيش عبد كيما بني هذا ولا كيما هذا ما نتقداش وما نتعشاش. كيف راه دولة؟ ما كان بومدين الله يرحمه كانوا يبعثونا البراوات تحت البيبان، يقولنا خدموا، كان عيب، ما عندنا نساء حنا عيب، ما تخرجش ما تخدمش. دركا الحقره كلش بالبيستون، راه عيب عليهم، راه عيب، عيب كبير. راهم بهدلونا مع البلدان منا ومنا. ياه واحد شاد زوج خدايم، انا نوريهم لك، كون عامله نوريهم لك بالوحدة. في سني انا شادين زوج خدام، وانا في الشبكة دايرة شحال من dossier راني دايرته بنيت، والله ما ديتها. هاني دايرة هنا dossier في الدائرة، والله ما عطاولي السكنة، هاني نجري كاريه بطاء وعامله بطاء بالرشوة وبالمعرفه. راه عيب هذا الشيء والله. وصلوا هذا ال message تاعينا لبوتفليقه، سالوا لي عليه وقولوها له. انا هاني زواليه وما نقدرش نروح ليه، عاونونا واش نعمل؟ راني زواليه، خلوني نعقب ليه. هو انا نروح للبلديه حاقريني، نروح للدائره حاقريني، قولوا لي dégage كما يقولها القاوري. حقره الرشوة الدنيا، كيف رانا تحررنا انا مهمتك؟ هاني انا فقيرة، علاه ما يعطونيش خدمة؟ وعلاه النساوي اللي يعرفوهم يعطوهم في زوج خدايم، نوريهم لك بالوحدة، فهمتيني؟ الله يحفظك. رمضان الشهر الاحمر، كلش قالي وكلش نار. روحي شوف ال marché بنيتي شحال راه، روحي تشوف ال marché بشحال يعيش فيه الشخصية واللي عنده المدخل بزنازي. احنا الزواليه رانا نجيبوا من الهلال الاحمر، ما تعرفي كاع منين. هذه راها ماهيش دولة، انا نقولها لك franchement. هيا روحي بالعافية.